بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنة ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء 3 عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم. هذا الفاصل من هذه السورة في سورة النور فيه بيان، الله تبارك وتعالى بين فيه أحكام الاستئذان في داخل البيت، داخل البيت الواحد الذي يشمل كبار السن من وقد يشمل كذلك عبيد وأرقاء، يشمل صغار مميزين وغير مميزين. فهذا أمر من الله تبارك وتعالى لعباده المؤمنين أن يستأذنهم الذين ملكت أيمانهم اللي هم عبيدهم ورقاؤهم، وكذلك الذين لم يبلغوا الحلم من أولادهم أو ممن يسكنون في داخل هذا البيت من أولادهم أو من غيرهم. لم يبلغوا الحلم أنهم دون البلوغ سن الاحتلام بالنسبة للذكور والحيض بالنسبة للإناث. فالذين دون الحلم وأصبحوا مميزين لا بد من تعليمهم أن يستأذنوا إذا دخلوا على آبائهم وأمهاتهم أو إخوانهم الكبار أو غيرهم من الكبار، لا يدخلوا في غرفهم في دورهم إلا بعد استئذان. وكذلك العبيد والإرقاء الذين ملكت أيمانكم اللي هم عبيدكم وأرقاؤكم في 3 أوقات دون سائر الأوقات. قال جل وعلا 3 مرات من قبل صلاة الفجر، هذا الوقت الذي يكون فيه ربما يدخل الطفل المميز والناس تستعد للقيام لصلاة الفجر، من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة، تضعون ثيابكم تخفف من الثياب لوقت الراحة القيلولة في وقت الظهيرة، ومن بعد صلاة العشاء، من بعد صلاة العشاء والناس تتهيأ للنوم. الله تبارك وتعالى أخبر بأن هذه الأوقات ال3 قال 3 عورات لكم، 3 عورات لأنه يكون في وقت تخفف من الثياب و استعداد للنوم أو في وقت نوم. فهذا لا ينبغي ولا يجوز أن يدخل الطفل المميز والعبد والأمة على سيده إلا أن يستأذن. وصفة الاستئذان هي السلام ثم الطلب الإذن بالدخول، السلام عليكم أدخل، فإن قيل له ادخل يكون هذا هو استئذان. طبعا يرد المسلم عليه يقول وعليكم السلام، فإذا قال له أدخل يقول له ادخل أو ارجع. قال جل وعلا 3 عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن، ما عليكم ولا على هؤلاء جناح بعدهن في أن يدخل عليكم أبناؤكم وعبيدكم وأرقاؤكم في غير هذه الأوقات دون استئذان، فيدخل على طول يسلم ويدخل إلى الغرفة أو إلى الدار دون أن يطلب الإذن بالدخول وعدمه، لأن قال جل وعلا طوافون عليكم بعضكم على بعض. طوافون عليكم، الطواف اللي هو التنقل والدوران في جنبات البيت، فهذا يخرج من غرفته إلى هذه الغرفة ومن هذا المكان إلى هذا المكان، فيصبح الاستئذان عند كل دخول فيه نوع من قد يكون فيه من التضييق. فالله يقول طوافون عليكم بعضكم على بعض، يدخل إلى
الغرفة الأخرى بدون استئذان، لأنه يعني معلوم أنه في هذا الوقت المرأة مثلا متسترة والرجل متستر، وليس يعني مثلا الزوج والزوجة متخففين من يعني الثياب ومتهيئين للنوم كما هو بعد الفجر أو بعد العشاء أو بعد الفجر أو في وقت الظهيرة. لا، هذه أوقات اللي هي أوقات في الصباح وأوقات بعد العصر، هذه أوقات يعني الناس جالسة على يعني عادتها، فلا بأس أن يدخل يعني هؤلاء الذين أمروا بالاستئذان داخل البيوت دون استئذان. طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات. كذلك بهذا البيان والإيضاح والتفصيل، الله يبين لكم الآيات، يبينها بهذا البيان الذي بينه سبحانه وتعالى لكم. كذلك يبين الله لكم الآيات بهذا التفصيل والوضوح والله عليم حكيم. الله عليم حكيم، عليم بكل شيء سبحانه وتعالى، حكيم يضع الأمور في نصابها. وكم لهذا يعني الأدب الإلهي الذي يربي الله تبارك وتعالى ويعلمه الله تبارك وتعالى لعباده الصالحين، كم له من الفضائل الحسن. فإن وقوع عين العبد والأمة على يعني سيده أو سيدته في وضع ديت أو نظره إلى عوراتهم أو دخول الأولاد، وقد يكون الأب والأم في وضع لا ينبغي، فنظرهم إلى هذا الأمر وما يحدثه هذا من الآثار النفسية ويعني الانحراف عن جادة الصواب، فهذا أدب إلهي وسمو ورفعة في تعليم كيف يكون التوقير والاحترام وصون الحرمات وحفظ يعني العورات. استئذان داخل البيوت، هذه بيت أهل الإيمان النظيفة الطاهرة الطيبة. ثم قال جل وعلا: وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم، الطفل إذا بلغ الحلم بلغ مبلغ الرجال فليستأذنوا. يعني في كل وقت لا يحل له أن يدخل على أبيه أو أمه أو كبير أو غيره إلا أن يستأذن، لأن هذا كمال. في أي وقت يقول السلام عليكم أدخل، خرج من غرفته إلى غرفة أخيه الأكبر، إلى غرفة أبيه، إلى مكتبه، إلى مكانه، لا يدخل عليه إلا أن يستأذن، فيقول السلام عليكم يا أبي أدخل. هذا الكبير الذي بلغ الحلم يقول له أدخل، أو يعني ارجع الآن، هذه له أن يقول هذا أو هذا. الله يقول: وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا، يعني في كل الأوقات كما استأذن الذين من قبلهم اللي هم الكبار. يشير الله تبارك وتعالى الآية التي يقول الله تبارك وتعالى فيها: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فكما علم الله تبارك وتعالى أن الذي يأتي من خارج إلى بيت من بيوت إخوانه المسلمين لا بد أن يستأذن ويستأنس، لا بد أن يعلم أن أهل البيت في أنس وفي رضا لأن يدخل، وكذلك يسلم. لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. فالله يخبر بأنه أيضا داخل البيوت إذا بلغ الطفل مبلغ الرجال لا يحل له أن يدخل من مكان إلى مكان ومن غرفة إلى غرفة ومن في داخل البيت إلا بأن يستأذن قبل الدخول. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم. ثم قال جل وعلا: كذلك يبين الله لكم آياته. كذلك بهذه الصورة التي بينها الله تبارك وتعالى يبين الله لكم آياته، يوضحها ويفصلها والله عليم حكيم. والله عليم حكيم سبحانه وتعالى. قال في الآية السابقة: كذلك يبين الله لكم الآيات بالألف واللام التي تشمل كل آيات الرب تبارك وتعالى، وهنا آياته نسبها إليه سبحانه وتعالى، والنسبة إليه أكبر في التعريف، فكان يعني قدم يعني اسم الجنس الآيات الذي يشمل كل الجنس، ثم هنا نسبها إليه سبحانه وتعالى، وهذا أبلغ، فجعل الأبلغ بعد من التدرج من يعني الأمر إلى ما هو أبلغ منه.
كذلك يبين الله لكم آياته فهي آيات الرب تبارك وتعالى والله عليم حكيم. ثم قال جل وعلا: والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم. هذا حكم آخر فيه شيء من التخفيف للنساء كبيرات السن، القواعد للنساء. قال جل وعلا: والقواعد من النساء. القواعد جمع قاعد، والمرأة القاعد هي التي يعني كبر سنها وسميت بقاعد. العرب تسميها قاعد لأنها يعني غالبا ما تكون قاعدة، يعني قعودها في المكان، فهي ليست شابة النشيطة القائمة المتحركة، وإنما يعني فهي الكبيرة التي جاوزت يعني ما يقال بسن اليأس وأصبحت يعني عامة وقتها ديت قاعد. لا يقال قاعدة لأن هذا من الأوصاف الخاصة بالنساء. الرجل يقال يعني هرم وشايب كبير السن، والمرأة قاعد. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاح. اللاتي لا يرجون، وصفهم هنا اللاتي لا يرجون نكاح، خلاص لا تؤمل في النكاح لأنه خلاص انتهى كبر عمرها، ومثلها لا يعني يتقدم إليها يعني من يخطبه لا يتزوجها. اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن. ليس عليهن جناح، حرج، الجناح الإثم والحرج، أن يضعن ثيابهن اللي هي ثيابهن الظاهرية التي تستر يعني كل الزينة وكل الجسم وكل يعني كل زينتها. وليس معنى ثيابهن يعني يكون عاريات، وإنما الثياب الخارجية كالجلباب الديت والخمار. فلو وضعت خمارها أو جلبابها الساتر وكان لها يعني شيء يستر يعني بدنها، ولكن الخمار والجلباب لو وضعته عنها ودخل عليها يعني اللي هم يعني الأجانب فلا بأس بهذا، لأنه لا يعني مطمع فيها ولا هي يعني ترجو نكاحا. فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن، لكن بشرط، قال جل وعلا: غير متبرجات بزينة. تبرج هو الظهور، بزينة أن تتزين زينة، لأن يعني تزينها وإن كانت قاعد هذا يعني معناه أن فيه طمع لها، وكما يقال يعني لكل ساقطة لاقطة، فإنه قد يطمع فيها كذلك، وعلى كبر سنها ربما تكون على هذا، وخاصة إذا كانت يعني قد تبرجت بزينة معينة في وجهها، في يديها، في جسمها، في ثيابها، تكون قد أظهرت هذه الزينة حتى وإن كانت قاعد، فإنه يعني قد يطمع فيها. فهنا نهى الله تبارك وتعالى أن تضع ثيابها إذا كانت هناك زينة لها تظهرها. ثم قال جل وعلا: وأن يستعفف خير لهم. وأن يستعفف من العفة يعني بأن تكون في كمال الستر، فكان يكون خمارها على رأسها وجلبابها كذلك. هذا في حضرة الأجانب، هذا في حضرة الأجانب اللي هم الذين يعني قد يحل الزواج بهم. إن يستعففن هذه العفة هذا يكون أكمل، هذا أكمل بالنسبة حتى وكان كانت المرأة كبيرة السن من القواعد. وأن يستعففن خير لهن، خير أخير لهن، هذا أفضل وأخير أن تستعف بأن تغطي مثلا رأسها وزينتها، وأن تكون وإن كانت كبيرة السن لكنها يعني كذلك في كمال الستر. والله سميع عليم، والله سبحانه وتعالى سميع لكل عباده سبحانه وتعالى، عليم بكل أحوالهم. وهذا تحذير، هذا تحذير، يعني احذر أيها المؤمن، فإن الله سامع لكل أقوالك، عليم بكل أحوالك، فإنه لا يخفى عليه شيء سبحانه وتعالى. هذه في حكم القواعد من النساء. ثم بعد ذلك أتى الله تبارك وتعالى بحكم بالنسبة لدخول الإنسان إلى بيوت غيره وأكله دون استئذان. طبعا حرم الله تبارك وتعالى على كل مؤمن مال أخيه المؤمن إلا بطيب نفس منه.
في بعض الحالات التي تسقط فيها يعني الكلفة، وقد يأكل الإنسان ويأخذ من مال أخيه دون أن يحتاج إلى إذن في هذا، جاءت الآيات هنا. قال جل وعلا: ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج، ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم، ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا، فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. هذا حكم فيه تخفيف وفيه كذلك ضوابط شرعية بالنسبة لأهل الإيمان. أولا، رفع الله تبارك وتعالى الحرج عن هؤلاء الأعمى والأعرج والمريض، وغالبا ما يكون هؤلاء يعني يدخلون إلى البيوت ويستضافون وينظر لأحوالهم من يعني هذا العجز الذي بهم ودائما يكون هذا العجز ربما يعني يقعدهم عن كسب المعاش، فبالتالي يعني قد يدخلون في بيوت الغير، وهؤلاء يجب يعني إكرامهم وأن يطعموا. قال جل وعلا: ليس على الأعمى حرج، يعني فيما سيأتي إذا دخل بيت أخيه المسلم، ولا على الأعرج حرج، أعرج معروف، ولا على المريض حرج، كذلك ولا على أنفسكم المخاطبين أن تأكلوا من بيوتكم، أن يأكل الإنسان من نفسه. فهؤلاء جمعهم الله تبارك وتعالى إذا دخل بيته وأكل من المال من ماله فلا حرج على دون أن يستأذن يعني بقية من في البيت، يستأذن زوجته وأولاده ومن معه في البيت أو إخوانه المشاركين له في هذا الأمر. أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم، إذا دخل الإنسان بيت أبيه فأكل منه الأكل منه وأن يطعم منه دون أن يستأذن أباه في أن يأكل هذا اليد، أو بيوت أمهاتكم، بيوت الأمهات كذلك، أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم، العم أخو الأب، والأخوة طبعا شقيق أو ابن عم أو أخ لأم، أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم اللي هو أخو الأم بأي صورة من صور الأخوة، إخوة أشقاء أو إخوة لأم أو إخوة لأب، أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه. أو ما ملكتم مفاتحه، إنسان مؤمن على مثلا بستان، هو صاحب حارس جعله وأقامه صاحبه على هذا البستان، أو على هذا المخزن الذي مثلا فيه طعام أو فيه غيره، أو ما ملكتم مفاتحه، أو صديقكم. الصديق إذا دخل بيت صديقه، والصديق هو أخ يعني قامت بينه وبين أخيه يعني مودة ومحبة وصحبة طويلة، فأصبح صديق، سمى صديق، وهو مأخوذ من الصدق أنه يصدقك وتصدقه. أو صديقكم، ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا، ليس عليكم جناح حرج أن تأكلوا جميعا، يعني إذا دخلتم هذه البيوت، أو أشتاتا متفرقين، وهذا دون استئذان، وإلا فإن بالإذن يصبح حتى مال الغير يعني طعام الغير يعني إذن. فمن لم يكن من هؤلاء ودخلت بيته ليس بصديقك وإنما رجل استضافك وقلت له وقال لك اتفضل، إن أباح لك يعني لا يجوز أن تأخذ إذا دخلت بيته، لا تأكل من طعامه ولا كذا إلا بالإذن إذا أذن لك. وطبعا وضع الطعام هو إذن، لكن إذا وجد الإنسان مثلا يعني طعام في ناحية أو كذا وعلم أنه يعني ليس موضوعا للضيف، فإنه لا يجوز له أن يمتد يده عليه إلا بإذن من المضيف.
ولو دخل الإنسان بيت الغير ليس ضيفا وإنما دخل، فلا يجوز له أن تمتد يده إلى شيء من طعامه إلا إذا أباحه له وكان بطيب نفس منه. أما في هؤلاء المذكورين فإنه لو دخل الإنسان بيت صديقه ووجد طعاما أو شرابا فأكل منه أو شرب منه فإن هذا يعني لا حرج، هو الذي نفي الحرج إنما هو عن أنه يعني يفعل هذا دون إذن منه، لأنه في الأساس أن هؤلاء يأذنون، فالأب والأم والعم والخال والخالة وهؤلاء الذين ذكروا هم يفرحون إذا دخل يعني أقرباؤهم فأكلوا من عندهم أو شربوا حتى وإن لم يستأذنوهم في ذلك. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا، مجموعة دخلت أو أشتاتا متفرقين، فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم. لكن عند دخول هؤلاء كلهم، أعمى دخل إلى البيت وإن كان لا يرى يجب أن يسلم، أعرج، مريض، ابن على أبيه، أب على أبنائه، شخص على أعمامه، على أخواله، على خالاته وإن كانوا محارم له، لكن لا يحل أن يدخل عليهم إلا باستئذان. قال فإذا دخلتم بيوتا بالتنكير، أي بيوت أي بيت، فسلموا على أنفسكم. سلموا، السلام اللي هو إلقاء السلام، السلام عليكم، هذه تكفي، ورحمة الله زيادة وبركاته زيادة، وفي كل زيادة خير. وأعظم تحية يحيى بها هي هذه في الأرض كلها، اختارها الله تبارك وتعالى، فلا يشمل هناك تحية في كل ما يحيي به الناس بعضهم بعض مثل هذه التحية، فإنها دعوة من الله تبارك وتعالى أن يسلم هذا المحيى الذي تحييه، أن يسلمه الله تبارك وتعالى من كل فالسلام عليكم، وكذلك أن يرزقه السلام اللي هي الطمأنينة والرحمة والسعادة والبعد عن أي يعني إقلاق ومشقة، ورحمة الله وبركاته. الناس يحيي بعضهم بنالك الخير، صباح الخير، عم صباحا، عم مساء، بالرفاه والبنين، بنحو ذلك، لكن أكمل تحية يحيى بها أديت. ولذلك قال جل وعلا تحية من عند الله مباركة طيبة، فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله. الله هو الذي اختارها وهو الذي أنشاها، كما جاء في الحديث أن الله تبارك وتعالى لما خلق آدم قال له اذهب إلى هذا النفر من الملائكة فانظر بما يحيوك به، فقالوا له السلام عليك ورحمة الله وبركاته، فقيل لآدم هذه تحيتك وتحية ذريتك من بعدك، هذه التحية، فهي اختارها الله تبارك وتعالى، اختارها الله تبارك وتعالى يعني لعباده المؤمنين منذ خلق الله تبارك وتعالى آدم، وجعلها الله تبارك وتعالى تحية لأهل الإسلام، عمى عنها من عمى من السابقين، والله تبارك وتعالى أرشد إليها أهل الإسلام، فقال تحية من عند الله. الله تبارك وتعالى هو منزلها وهو معلمها وهو مزديها لكم، مباركة، فيها بركة عظيمة. بركتها أولا في إنشاء المحبة بين الذين يسلم بعضهم على بعض، كما قال النبي لن تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، أو لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا، ولن تؤمنوا حتى تحابوا، أفلا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم. فإفشاء السلام وهو نشره أول هذا من دواعي أن ينشئ الله تبارك وتعالى به المحبة بين قلوب عباده المؤمنين. ثم هو دعاء من أشرف الدعاء وأعظمه، وتمني حصول هذه الخيرات من مسلم لأخيه المسلم، فعندما يقول له السلام عليك يعني أولا السلام من السلامة، سلمك الله تبارك وتعالى من كل الآفات وكل الشرور، وكذلك السلام من السلم ضد الحرب، فهو يعني الله تبارك وتعالى هو السلام من صفة من صفة الله تبارك وتعالى،
وهو واهب السلام سبحانه وتعالى ومعطيه. اللهم أنت السلام ومنك السلام، فالسلام منه سبحانه وتعالى. فإذا قيل له السلام عليك يعني الطمأنينة، طمأنينة الله تبارك وتعالى ورحمته ينزلها عليك، السلام عليك. ثم ورحمة الله وبركاته، ورحمة الله هذه واسعة جدا، ورحماته لا تحد ولا تحصى في الدنيا والآخرة، وبركاته زياداته سبحانه وتعالى ونماؤه لعباده المؤمنين. فالبركة الزيادة، ما يزيده الله تبارك وتعالى من الفضل والإحسان لعبده المؤمن. فهذه التحية اشتملت على كل هذا. تحية من عند الله، تحية أصل التحية من الحياة. وكانت العرب عندما تدعو لإنسان وتحييه بطول العمر تقول له أطال الله عمرك، لأن هذه كل طمعهم كله في هذه الدنيا، ما في أمل بعد ذلك في رحمة الله في الآخرة وفي جنته، كانوا لا يؤمنون بالآخرة. فلذلك أعظم ما يؤملوه أن يطول الإنسان عمره في هذه يعني الحياة. أطال الله عمرك، حياك الله، حياك، أطال الله حياتك، مد في حياتك. ثم أصبحت كل يعني تمني وترحيب عند اللقاء وعند الدخول من إنسان لإنسان تسمى تحية من هذا، لأنها كانت في الأساس يعني غلب هذا اللي هو الدعاء بطول العمر. فهي تحية من عند الله، وإن كان السلام عليكم ليس فيها طلب طول العمر، وإنما فيها السلامة ورحمة الله تبارك وتعالى والسلم من الله عز وجل، ويعني أن يهبط السلام اللي هو الأمن والطمأنينة والرحمة من الله تبارك وتعالى. تحية من عند الله أنشأها وعلمها مباركة، فيها كل هذه الزيادة مع ما فيها من البركات، كذلك أنها تنشئ حسنات. فأنت هنا تفعل تمني لأخيك المسلم الذي تسلم عليه، لكن هذه تنشئ حسنات عندك. يعطيك الله تبارك وتعالى السلام عليكم، يعطيك الله 10 حسنات، ورحمة الله 20 حسنة، وبركاته 30 حسنة. فانظر بركاتها كذلك أنها عبودية لله تبارك وتعالى، بالتالي هي ذكر وتعطى يعني ثوابا عليها من الله تبارك وتعالى. فهذه من بركاتها. طيبة أيضا من صفتها أنها يعني طيبة ضد الخبث، فإنها فيها هذه الطيبة لما فيها من هذه التمنيات الجميلة من الأخ المسلم لأخيه المسلم، أو من كل مسلم يحيي أخاه المسلم. كذلك يبين الله لكم الآيات، كذلك بهذا أيضا التفصيل والإيضاح. انظر كيف فصل الله تبارك وتعالى يعني وحدد كل هؤلاء الذين يدخل بيوتهم ويؤكل من طعامهم ويشرب من شرابهم دون استئذان، فجعل نفس الإنسان أولا رفع الحرج عن المريض وعن الأعرج وعن الأعمى، ثم رفع الحرج عن الإنسان بنفسه في بيته أو من يشاركه فيه، ثم في بيوت الآباء والأمهات والإخوان والأخوات والأعمام والعمات والأخوال والخالات والصديق، وما من يعني ملك مفتاح أمر موكل من غيره ببستان ونحوه. انظر كل هذا بهذا التفصيل وبهذا البيان يبين الله تبارك وتعالى ويرشد عباده جل وعلا إلى يعني بهذه الآداب العظيمة التسليم عندما يدخلون، ونتيجة هذا التسليم كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. لعلكم بهذا البيان وكذا تعقلون، وقال هنا لعلكم تعقلون لأن الله تبارك وتعالى فصل الأمر تفصيلا كاملا. فكل ذي عقل لا شك أنه بعد أن يفصل له يعني هذا التفصيل ويبين له هذا البيان يعني يعقل هذا ويأخذ عن الله تبارك وتعالى ويتمسك بهذا الأمر. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا إلى طاعته ومحبته ورضوانه، ونشكره ونحمده سبحانه وتعالى أن أنزل هذا الكتاب العظيم المفصل منه جل وعلا وفيه هذه الرحمة والهداية. اللهم مسكنا بكتابك واجعلنا من المهتدين به. الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم.